N'importe citoyen algérien كاع عندنا les diplômes ولا كاع le monde كاع، ماشي غير citoyen. تهضرهم. نعم، عندي الجرأة. ها؟ عندي الجرأة. عندك الجرأة. شنو هما les défauts ديالك؟ Les défauts ديالي كنت نسرق، ما كاش الخدمة. كنت نسرق، ما كاش الخدمة. دي كان عندي problème تاع سرقة، الحمد لله يا ربي، تاب علي يا ربي. مازال عندي problème تاع نساء، هذا ما صراحة. كل واحد فينا عنده عيوب، صح. عندك les défauts؟ عندي les défauts. تقول لهم لنا. عندي défaut واحد. اللي هو؟ هو نتبع النساء، هو نتبع النساء. تبع نساء. اه، ما نتبع نساء من نوض الصباح وانا نتبع نساء، ما نخدم ما والو. والله حياتي كاع هكا، مني نوض وانا نتبع في النساء، راني في الجامعه، راني في ال lycée. كيما هو، كيما صاحبي. كيف كيف وقال لكم. كيف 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 كيف. عندنا défaut تاع نساء، هذا ما كان. راكم بالموتور تدوروا تبعوا فيها. هذاك واش كاين.